السلام عليكم، مساكم الله بالخير. ما انا بطبيب شعبي ولا انا بدكتور عام، بس اذكر لي وصفه للقيلول وجربه واحد من اخوياي ويمدح. الوصفه اللي بقولها لكم، زميلي يقول والله استخدمتها لمده شهر بعد الله اختلت القيلول، وبعلمكم وش ورخيص بالحي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الاسم الكريم؟ أنا محمد جلال الدين أبو أحمد الهندي. عاد هنود راعين حبحر ويعرفون ابو احمد. اسبغول ايش فايدته؟ هذا فائدة خصوصا للقولون ممتاز جدا، وأي نفر استخدام ما شاء الله عليه 100%. أنا بصفة إنه هنود يحطوا لهم هم صغيرين، يحطوا لهم بالحليب حبحر ويعرفون للبطن. أكيد مضبوط إن شاء الله أبو أحمد. 100% ما شاء الله عليه. مزبوط 100%. أنا الاسبغول ذا بحط لكم صورته الآن تحصلونه بالبقالات، بالبقالات يلقى. واللي عند العطارين يجيك مطحون زي كذا. أحمد كيف طريقة استخدامه هذا؟ ملعقة مع كاس موية، خليه نص ساعة يطلع سمسم جلي يعني. أبو أحمد أحسن وقت استخدام متى؟ أحسن وقت صباح على الريق، والباقي أي وقت اللزوم يشربه عادي. يعني أي وقت يشرب عادي ما في مشكلة؟ ما في مشكلة. أبو أحمد في نفر في سكر في ضغط عادي يشرب هذا؟ ما في مشكلة، هذا طبيعية خصوصا. طبيعي؟ ايه، ما له لا ضغط ولا سكر. طبعا يا جماعة الخير هذا هو، تحصلونه عند العطارين كيلو ب80 والنص ب40 والربع ب20، واللي بالبقالة تحصلونه ب7 إلى 8 ريال 50 غرام. والله يا جماعة الخير إن ما جيت أعلن المحل وأعلمكم تعالوا واشربوا منه، لا، هذه فائدة قالها لي واحد من الشباب يقول استخدمتها لمدة شهر واللهم لك الحمد والشكر. شكرا أبو أحمد. وبحط لكم الآن الصورة حقت الاسبغول اللي تحصلونها عند البقالات، هم حصلتها عند العطارين تحصلها عند البقالات، ودور البقالات اللي بها هنود يعرفونه. السلام عليكم، حياك الله ابو عبد العزيز. الله يسلمك ويحييك. اول شيء الحمد لله على السلامه. تقدر اشوف انك تعبين شوي. لا ما بيخلع ولا ما تشوف شر ان شاء الله. انا عندي سؤال بس وبطلع، تسمح لي؟ تفضل. دخلت عند جارك ابو عبد العزيز وسالته عن الاسبغول. تسلم. ابى اسالك انت عن الاسبغول، وش فائدته ابو عبد العزيز؟ الاسبغول للقولون، مضبوط. مهدي للقولون نمره واحد. عبد العزيز اللي ابو سكر اللي ابو ضغط ما ياثر عليه، ما نفع ما ضر، ما ياثر عليه ابدا. الله يجزاك الجنه والديك، بيض الله وجهك. السلام. بلغوا من تحبون، يمكن في ناس تحتاجه ولا تدري عن العلاج ذا. بلغوهم الله يجزاكم خير، وخاصة احرصوا على الصورة بحطها لكم ابو غزال.